السلام عليكم الخوت، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير هانين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انتم خوتي خرجنا شوية للغابه، خرجنا الوليدات، يلا خرجنا والشتا تقول لا بسم الله، حصلتنا الشتا في الطريق، ومع ذلك جينا خوتي للغابه. الغابة قريبه لينا ماشي بعيده. انتم ديال شجرة بلوط. راجلي طالع القطب، لقيتي شي بلوط ولا؟ ها هو اخوتي بلوط. هاي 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 ها بلوطه. ها شجرة بلوط كاينه تبارك الله. وهذه الطريق هذه كدير البحر، او البحر هو هنايا قريبه، قريب البحر. ها انتم بلوط اختي، شحال هذا صغيور بحال هذه. هو في طالع في الشجرة. وهذا اخوتي الشجر البلوط، شفتوه؟ شوفوا شوفوا الشتا ما شاء الله. هانتوما كنشارك معكم الخرجات اللي كنخرج مرة مرة، كنخرجوا الوليدات وصافي. شوفوا ما شاء الله الطبيعة. الوروطة كلها موجود في الطبيب. روات الدنيا الحمد لله، كل شيء رجع زوين. غابة خاوية فيها الناس ولكن قلال. الله الهواء والشتاء. يلا لعب درب. هاي الشميشة خرجت شوف القطرات. ها انتم انا كنصور معكم ديك الشيء البسيط العادي، اي بلاصة مشيت ليها نصورها معكم. هاي كما كتشوفوا الشمس خرجت، الوليدات فرحانين بالشتاء. ايوا نتمنىكم تشجعونا في هذا المحتوى الجديد تاعي نيا الوليدات الزوج. نتمنىكم اخوتي تشجعوني تدعموني، نزيد ان شاء الله نستمر في هذه القناة. خصكم تشجعوني اخوتي في هذه القناة، ما بقاش الصراحة الدعم والتشجيع طاح بتاتا. نتمنى يكون التفاعل مرة اخرى ان شاء الله، ونزيد انا نقدم لكم فيديوهات اكثر واكثر. ها انتم الوليدات. هاد الطريقة هادي راه ودنا فيها ودابا طالعين فيها، حيت هاد الطريق ما كتحادش، الطريقة ديال الغابة ما كتحدش، كبيرة الغابة، ولا بقينا هي ماشيين فيها راه ما غاديش نوقفوا. لهذا اضطرينا نرجعوا باش نخرجوا للطريق. هاد الغابة هادي الصراحة غير sport، وهكا في الايام الصيف راه كتكون عامرة حيتاش كاينه البحر، والناس كتجي تعمل هنايا الخرجات الطواجن هكايا، كيكونوا الوليدات كيلعبوا. هذه حتى هي طريق هنا، كاينه هذه، كاين هاد الطريق وكاينه هاد الطريق هذه. هذه عاوتاني يعلم الله فين كدي. المهم ملي جيتو لهاد الغابة، هذه غابه ميريكان كاينه في مدينة طنجه، الجهة ديال المستشفى الجامعي. ها انتم اخوتي كاينه حتى هذيك راه هي كياكلوا تمايا. نقرب لكم ها هو. لا كيعجبني انا الطبيعة، هكا تكون شتيوه مبرده، ثم الحرارة كيكون الحرارة حتى الوليدات كيقنطوا بقاو يبكيو هكا. دابا لا، الجو بارد. خبالكم شوفوا اخوتي ما شنو هذا؟ فقيع، شو الفقيع؟ فطر هذا مسموم وقيل كيتنكلش. كتخبعيه. نديو شوية د الغبار. شوفوا ها انتم اخواتي شوفوا كاينه هذه هذه، ها هو اخر، ها هو اخر، هذه ها واحد اخر. باقي فين هو؟ ما كاينش في العام، في العام. شتاها شكون قطعها؟ هذه فقيع. هذا الضرو، الضرو. كلش عارفين تما ظهرو. هذا الشجر بالكليط هذا زوين البرودة. في الماء. يا سلام يا سلام يا سلام على الحلاوة دي. ها مولدتي غد جيوش. ها انتم كنديو شوية ديال الغبار نزرعو. 3 4 ديك النهار دينا العود ودابا نديو شوية ديال الغبار. هانتوما عمرنا حتى هاد السطال هذا بالغبار عند الديوان. نزرع شوية ديال الوريدات والحبق وشوية ديال القزبر، غادي نزرعو ان شاء الله في السطح. انا كيعجبني داكشي ديال الورد. ايوا ها انتم اخوتي هذه الغابة. بالحق ديك الغابة اللي كنا مشينا ليها هاد اللي صورت فيها باش خدينا العواد ماشي هي هذه، هذه غابه واحدة اخرى. قربت اخوتي المغرب. لا. قرب يطيح هاد الظلام. هنايا دايرين لهم parking. ها حنا باركينا هنايا. صافي دابا غادي نطلعو نشوف حنا المغرب والبرد تحرك. نطلعو نشوف حنا. هي سيري راه سيري بلاصتها راهي خاوي ولا في موضوع. شو تبارك الله الغابة عامرة فيها الناس هنايا. احنا ما دخلناش هنا، دخلنا الفوق. جميل. ثلاثة هنايا، وواحد راه هو الفوق، واحد راه هو في الغابة، وخمسة مطرحوات. وقت الزيارة دابا، وقت الزيارة الدنيا عامرة. كيدخلوا من 4 ل 6 زيارة. الحمد لله. هذه الطريق ديال l'autoroute. هذه اللي بغا يمشي معراج، اللي بغا يمشي بلاصة الطريق ديال l'autoroute ديال طنجة. النجم الشمالي. سقطوا الزيتون اللتشين تبارك الله، اللتشين دخل بزاف. هاد طريق الحد الغربية دي اللي كدي هنايا، حنا غندخلو فحال هنايا منها، وهذه اللي كدور ديال شراقه. شراقه شراقه نواحي طنجه كزنايه. شوفوا الطريق هنايا كيفاش عامله كرفصه. كلها محفره. الشركة ديال مرسيدس. هنا الناس حارت الارض. وانا قلت له الطريق لازم يحفروه حنا جينا ساكنين في واحد الموقع زوين، حدانا الجبال، البحر، الغابات، السبيطارات، كلشي كاين. وهادي الدخلة ديال الحومه ديالنا، شفتوها؟ هذه الدخلة ديال الحومه اللي ساكنين حنا، قدام الشركات ديال الرمايك. ها واحد الرموك خارج. ايوا خوتي، نتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا، ولا عجبكم بارطاجيوه وديروا لنا تعليق زوين، واحد ال like. ايوا نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه. وديروا مع السلامه. سلامة.